مساكم الله بالخير، سبت مبارك، يوم مبارك. خوش طلع تليفونك بسرعة والواحد ما يدري. الله بالخير يا رب. حبيبي شلونك؟ الله يسلمك. ما عندي مشكلة، اصور من جوا، اصور من فوق، كل شيء. شنو القابلية اللي عندك؟ وسولف، تطلع تلقائي قدام العالم. ويا غير صار لنا عمر احنا سوا، نطلع كليبات ونقرا امام الاف من العالم، يعني الموضوع طبيعي يا علي. الا هاي ما ادبرها انا. والله ما اطلع عفو ومشنج. صدق والله. والله العظيم، واستحي وامسحه. وهاي شنو من مضطر، يعني لازم اطلع لو انوع على شيء. اي. 50 فيديو وامسح، ساعة اطلع رقبتي عوجة، ساعة ايدي هيج مشنج مشنج. بس انت احمد ما شاء الله. الله يسلمك، هو هاي تعويد حبيبي وحب للناس هم هذا. ما له علاقة، هسه احنا ما نحب الناس، هي تعويد. عمي.